السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي. اليوم هذا أول فيديو على قناتي تجهيز الكناري، وإن شاء الله أنا عم بجهز هذا الكناري لموسم 2022. طبعا أول خطوة بدك تعملها تختار الأزواج اللي بدك إياها، وأنا بالنسبة إلي عم بشتغل بالكناري الأحمر. اختار الأزواج اللي بدك إياها، بتكون بتعرف السلالة تبعيتها، بتكون بتعرف أمها، بتعرف أبوها، أو بتعرف من وين مشتريها. فطبعا أول شغلة وأهم شغلة بالنسبة للكناري حتى يصير جاهز للزواج هي الإضاءة والتدفئة. أنا بلشت هلأ بفترة الإضاءة، راح بلش أعطيهم من 8 ساعات ل9 ساعات يوميا. طبعا كل 10 أيام بزيد لحتى توصل نسبة الإضاءة ل 16 ساعة. وأهم شي طبعا مثل ما نكون شايفين، هذا أول ذكر وهاي الطيرة تبعيته، ثاني ذكر والطيرة تبعيته، وثالث ذكر والطيرة تبعيته، ورابع ذكر والطيرة تبعيته. بنحط عازل بين الاثنين، بنقوم بتقديم التغذية الكافية له، والتغذية إن شاء الله ببلش فيها بفيديو تاني. إذا عجبكم هذا الفيديو راح أقولكم شو بغذي الطيور تبعوتي أنا بفترة التجهيز. طبعا العازل بينحط بين الطير والطيرة، وما بيشوفوا بعضهم لوقت التزاوج. ووقت التزاوج بيكون بس الطيرة تصير تجهز وتلم العش، نفتح للفحل ومخليه يفوت على الطيرة. وإن شاء الله في لقاء مع فيديوهات قادمة لفرجيكم كيف أنا بشتغل وكيف بكاسر الكناري تبعوتي. مع تحياتي لكم، أخوكم عمار.